السلام عليكم يا وجوه الخير، كي راكم دايرين؟ ça va؟ لاباس؟ صحة فطوركم جميعا، تقبل الله صيام الجميع بمزيد من الاجر والمغفرة والثواب. كي راكم دايرين مع رمضان؟ كي راكم مع الصحه؟ ان شاء الله كاع تكونوا bien وتكونوا لاباس وتكونوا بخير عليكم. اليوم جيتكم بفيديو شباب شباب بزاف غادي يعجبكم كاع. كيما درتو ديتكم ال quartier ولا اروع متواجد في وهران اللي هو حي السلام، باش تشوفوا l'ambiance تاع رمضان كيفاش راها دايرة فيه في الليل، وتاني نوصلكم صوت وصوره باش تعيشوا معنا هذه الاجواء الروحانية الرمضانيه، باش نبارطاجيها كاع معكم، نبارطاجي معكم كل حاجة شابه اللي نشوفها في وهران نبغي نوصلها لكم، surtout الناس اللي هم بعاد على وهران، الناس اللي hors ولايه، وبلا ما ننسو تاني الناس اللي في الغربه، باش نحسوهم بلي toujours رانا معاهم ورانا نبارطاجو لهم اي حاجة شابه رانا نوصلوها لهم تما لعندهم في بلدانهم لهم بعد علينا. وان شاء الله جماعة كاع لكم معايا هنا بديتوا معايا هاد la vidéo، ان شاء الله تكملوها للاخير وما تراطوهاش يا جماعه، ولا نعود بعد قليل. بغيت للتذكير خوتي وخواتاتي، puisque رانا في ال10 ايام الاواخر تاع رمضان، ماذا بكم جماعة تكثروا من العبادة وقيام الليل وفعل الخيرات، و puisque c'est l'occasion وين تكون كاينه تاني ليلة القدر، كثروا من الدعاء تاع اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، يا ربي تعتق رقابنا ورقابكم من النار اجمعين. راني عاودت وليت لكم من جديد باش نكملوا تاني هاد الفرجة. يا درا قولوا لي جماعة est-ce que عجبتكم الحاله؟ شفتوا الاجواء كيفاش دايرة عندنا في وهران؟ كتبوا لي كتبوا لي كتبوا لي في les commentaires est-ce que عجبتكم الحالة عندنا هنا في وهران ولا لا. ماذا بكم نشوف الحضور تاعكم بقوة هاد الخطرة. وكما وعدتكم في الفيديو السابق قلت لكم كل خطره غادي نديكم تشوفوا quartier من les quartiers تاع وهران باش تشوفوا كيفاش راهم يفوتوا رمضان. اليوم بغيت ندير لكم هذا اجمل من اجمل من اجمل الشوارع اللي راها تفوت في رمضان في الليل، راهم classé numéro 1 هو حي السلام. دخلتكم كاع الازقه تاعه كما راكم تشوفوا، رانا ندورو كاع في quartier، رانا ندورو في الزناقي تاوعه هكا باش تشوفوا كاع الاجواء un peu partout. ما كملتهاش كاع، هو كبير. درت غير جهة الاخرى من جهة واي كي ما فتش منها من جهتها. المهم عطيتكم هكا لمحه ونظره عامة باش تشوفوا كيفاش راه داير هذا. صافي quartier كبير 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 وفيه اكتظاظ كبير وفيه بزاف تاع les magasins، على بها عنده توافد بزاف تاع الشعب. شوفوا presque كاع les quartiers معمرين. وهنا رانا غير ندورو ب l'auto تاعنا نحوسو على بلاصة باش نستاسيونو فيها، ما لقيناش كاع. شحال وحنا ندورو وحنا ندورو صافي حتى قعدنا شحال باش لقينا بلاصة. صافي غير باش ديروا حسابكم باللي اللي يجيب l'auto تاعه غادي يحوس بزاف باش يلقى بلاصة هنايا باش يستاسيونيها. وجيت باش نوري لكم هذا البولفار تاني الشباب اللي راهم يخدموا فيه، راهم يصنعوا فيه، راهم يعاودوا يسقدوه كاع من جديد. الحاجة المليحه في حي السلام هنا جماعة اللي نقول لكم عليها هي الناس كي تروح تشري في magasins وتعيا مروقاف ولا من يقعدوا يدوروا هكا يعيو تاني من الدورات، يجوا هنا للبولفار يريحوا، يقدروا يريحوا. كاينه بلاصة تما وين يجمعوا شوية، كما يقول لك يسترجعوا الانفاس تاعهم ويعاودوا يقولوا كملوا ال shopping تاعهم. صاي تفاهمنا. وهنا قلت لكم هذا هو البولفار اللي راهم يسقدوا فيه، راه يلتبس حله جديدة. الناس اللي كانت تجي هنا في الصيف لهم بعاد على وهران، غادي كي تعاودوا تولوا لوهران تلقوا حاجة جديدة كاع، راهم يخدموه علامة، راهم عادة les travaux فيه. دوك نوريكم، دوك نمشيكم نديكم تشوفوا كيفاش راه ينخدم، كيفاش ولا هذا البولفار غادي يولي شباب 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 بزاف، يضاهي ال boulevard des Lions. غادي ما تامنوش عقلكم، surtout هذا يفوت عليه les magasins حدا بزاف. راني كثرت عليكم الهضرة بزاف، خليكم تاني تكملوا تفرجوا شوية ونعاودوا نولي لكم بعد قليل. وهنا جيت نوري لكم هذا البولفار اللي قلت لكم الناس يجوا يجمعوا فيه. بغيت نوري لكم كيفاش راه داير وين واصل الاشغال فيه. وكما نقول لكم، كما قلت لكم راه يلبس حله جديدة، راهم يبدلوا له كل شيء. شوفوا هنا ولا شباب بزاف، مازالهم عاد يكملوا. درك يكملوا ان شاء الله ويكمل كاع، تولي يكملوا حتى للتالي. نعاود نجي ندير لكم فيديو هنايا باش تشوفوه كيعاود ولا كاع من جديد. ها كما راكم تشوفوا راهم عادة يسكدوا فيه، راهم عادة الاشغال قائمة على هذا البولفار. مازال ما كملوش كما قلت لكم، ان شاء الله غير يكملوه راني نعاود نوليه وندير لكم عليه فيديو باش تشوفوا كيفاش ولا اللمسة الاخيرة نوريها لكم. دروك راكم تشوفوه avant، من بعد تشوفوه après كي يكمل. شوفوا مع هذاك ال boulevard des Lions راهم مسكدينه bien كلشي، كان هو مكلاسي الاول. دروك زادوا كملوا له هذا البولفار الزوج تاع حي السلام، غادي يولي روعه روعه. هذا الجهة منا ما عندي ما نقول، حاجة شابه شابه بزاف. ها شوفوا راهم يكملوا. الناس اللي تعيا من الشري تاع les magasins يجوا يريحوا هنا، ولا كاين تاني اللي يجيبوا وليداتهم ويخليهم هنا تاني، يخلوهم يلعبوا قدامهم وهما مريحين. ماشي كاع الناس اللي تجي هنا تجي تشري، كاين اللي يجي يريح، يجي شوية يبدل ساعة بساعة. هذه هي. وشوفوا جماعة هاد ال côté منا تاع وايكي اللي راكم تشوفوا فيه منا، هادو الازقه تاعه مازال ما دخلتش فيهم، مازال ما دخلتش كاع في quartier تاعهم، بصح غير كيف كيف كيما كنت نوريكم ليه. كيما منا تاني كاين الحوانيت، ناس des shopping. ما نظرا لضيق الوقت ما قديتش نكاميري لكم كل شيء. صافي كيما راكم تشوفوا في ال côté اللي من كاين l'ambiance، هذا ال côté منا تاني غير كيفه، خاصك غير كيف كيف. انا بغيت نوري لكم نظره عامة باش تعرفوا كيفاش راه دايرة الحالة هنايا في حي السلام. اي صح، غير قولوا لي الصح، est-ce que عجبتكم هذه التحويسه ولا ما عجبتكمش؟ كتبوا لي كاع في les commentaires، كتبوا لي الراي تاعكم، est-ce que عجبتكم ولا ما عجبتكمش التحويسه تاع اليوم. نقبلكم كاع في les commentaires، دبروا رسانكم كاع تكتبوا est-ce que عجبتكم ولا ما عجبتكمش. وجماعه اللي وصلتوا حتى لهنا معايا في هذا la vidéo، ما تنسوش ديروا لي abonner وديروا لي j'aime وديروا لي commentaire شباب باش يوصلكم اي جديد عليا. تاني تكونوا كي ديروا لي abonner وين ما ندير لكم فيديو راه يوصلكم اشعار. ان شاء الله تكون عجبتكم التحويسه. انا هنا عييت صاير، ركبت في السيارة تاعي عييت بالتوضير، قعدت نكاميري لكم وندور وندور، صاي حسيت روحي هنا ça y est les piles طفاو، les piles كملوا. ركبت في السيارة ودروك راني نوري لكم البقية تاع الشارع هذا كيفاش داير. شوفوا جماعة، راكم تشوفوا هذه الخيمة اللي راكم تشوفوا فيها في la vidéo، هذه يقولوا لها موائد الرحمن. هنايا يفطروا الصائمين، اي صائم يكون بعيد على دارهم ما عندهاش وين يفطر، يكون في ولاية بعيدة وجا ما عندهاش وين يسكن وين يروح، يجوا هنايا. كاين ناس الخير اللي راهم قائمين على هذا الشيء واللي نحييهم من قناتي ونقول لكم الله يعطيكم الصحة كاع الناس اللي راكم تساهموا في الخير. وهذا الشيء وهذا هو اللي راهم لاقي على بلادنا. وتلقوا presque هادو موائد الرحمن في كافة اقطار الوطن الجزائري، partout partout في l'Algérie تلقوا هكا موائد الرحمن، وتلقوهم في chaque quartier، في كل شارع دايرين هاد الموائد. ما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك. الله يكثر من مثالهم هادو الناس الخير، والله يكثر الخير وين ينصاب. هذه هي. إلى هنا أوشكت إلى نهاية هذا الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم، وإن شاء الله راه يعجبكم هذا النوع من الفيديوهات اللي نقدمهم لكم في شهر رمضان. راني بديت لكم بالأجواء كيفاش كانت في العقيد لطفي، وهذه الخطرة جبتكم لحي السلام، راكم شفتوا الأجواء كيفاش راه دايرة فيه. الخطرة الجاية إن شاء الله نديكم شارع من شوارع وهران تاني باش تزيدوا تكملوا هذه الفرجة وهذه التحويسة، باش تشوفوا تاني الأجواء الروحانية لهذا الشهر الكريم ونحسسكم بريحة رمضان. بقى لي غير نقول لكم أحبابي، تهلاو في رواحكم، صحة سحوركم، ودمتم في رعاية الله وحفظه، ومع ألف سلامة.